بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على الحبيب